وراه السي الاخضر. اهلا وسهلا ومرحبا. سهلا بن عمي زين لعطه حبيبي لاباس. عندنا هذه 2016، هذه 2016 راه اليوم عندنا بربي ان شاء الله. والسومه ثاني راه شيشة، وكاين هذه تاع خوينا راه جابها لنا افت صح. كاين هذه واش سمو هذه؟ Brior V5 toit ouvrant تمشي. اه toit يمشي. ايه فيها toit فوق. انا جايك انا جايك صح. شنو؟ ايه الهربين تاع مولاها قال لك ها هو زيان ركب لي شاط ما في طريق الدنيا، في طريق شلاله كنت جاي دامو شاط ما ركبوها لي وروح. هاي هذا راه عندنا رانا شاريين هذا كنطلعوه. وسومه ثاني راه الارض، تروشني الارض والله غير الارض ثاني صح. كاين هذه خوينا جاب لنا هذه فيها moteur 1.6 essence gaz، هذه راه essence gaz. هذه راه راك هنا في وساله ولا وراك؟ قال لكم راني في الجزائر العاصمة، في العاصمة وهنا في الجزائر في وساله. اللي مهتم بالامر الله يبارك، موتورها صغايغها كاع الله يبارك، قال لك كلش يمشي فيها. افتح لي capot يا الاخضر. نعم افتح شوف. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. خيرات خيرات الله يبارك. شحال راه ماشي قلت لي؟ ماشي 230. ماشي 230,000. ايه سبيقه قال لكم ما فيهاش والو، امورها كاع واضحة، ال double صوالحها كاع كلش معاها، suspension كذا كلش الله يبارك. هاي هات لي رقم الهاتف. 06 06 69 02 02 13 13 56. تبيع وتبدل ولا تبيع؟ نبيع نبيع. قال لكم بيع فيها صوالح، اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. هذه راه هنا في عين وسارة وراه في الجزائر العاصمة، راه هنا هو راه خدام لهيه، معناتها يروح ويجي. المهم عيطوا له وديروا معاه الميعاد. سيارة الله يبارك، هاي 2014 خيرة اللهم صل على الحبيب. هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة. هاي عيطوا له عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. صح هنروح نرجعوا هنا للخريطات الله يحفظك والو مريقل راك رابح ان شاء الله. صح صح. عندنا هذه ب 115 عطاونا 100 مليون. صح. عندنا هذه الافيو 90 عطاو 85. عندنا هذه هاي وينه 90 ومازال ما سموناش. عندنا هذه البيكانتو 125، هذه 125 فيها ال peinture على برا، فيها شوية منا ومنا، ضرب للعمدي وغير العمدي، الموتور والباطه خيرة ربي اللهم صل على الحبيب. صح. عندنا هذه البيكانتو 145 طالبين ربي من الطمعة غافي ربي ياس. ميكانيك باطا طريق ماشي كل. ودي نعمه وشنو هي سيارة الله يبارك. هاي اصبر نشوفوا هذه نشوفوها. هاي خيرات الله يبارك. شوفوا هذه فيها الصفوريه والحموريه والخضوريه، هذه ثاني ما شاء الله. هاي صح. ها البيكانتو 145، هذه 125، 145. هذه ال peinture فيهم حوايج على برا، هذيك فيها ضرب العمدي والغير العمدي، وهذه ما فيهاش الضرب العمدي، فيها غير العمدي برك. ايه والله لا كنا دايرينها في الزريبه مع الوكريف مع الجاموسيه. هذه 80 عطاونا فيها 75، عطاو 70، كل واحد وش يساوي. صح. عندنا هذه 105 ملايين، عندنا هذه 35 مليون، هذه 135، هذه 135 ما فيهاش سبيقه والو. 301 فيها واحد الحيات ها هما هنا، هذا تاع الفروه هذا ما هم حتى حيه كاع. واليوم رانا في الاربعاء وربعه في الشهر. هاي هذا الخريدات اللي عندنا. كاين هذه ثاني اللي مهتم بالامر مرحبا به، ماشي 190,000 موتور تاع كريطه الله يبارك، صلاة النبي الله يبارك. هاي اللي مهتم بالامر يجينا. سي الاخضر مرحبا. عندنا Symbol 2016 un deux، وعندنا واحدة اخرى un deux 2016. عندنا زوج، واحدة gris واحدة بيضاء. اللي مهتم بالامر يجينا. اي والاسعار ثاني راهم الله يبارك. والله خيرات ربي الله يبارك. اللهم صل على الحبيب. مرحبا بالجميع. وهذه الخريدات اللي عندنا، واللي شاقي يشقى على هذو برك. والسلام عليكم.